روح 100 جنيه روح. هات الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور لا مو حتى كثير مو اللي خوش لا مصميم مود مود تعليت انا وين اروح بعد؟
شاء الله. بس حفيت انت ما احد سوى مثلك دمليتني انت ما احد سوى مثلك دمليتني وعذبتني دللتني وعذبتني وانت بنحش زعتوت شما احلى اقبالك الموت وانت بنحش زعتوت وانا الاخفى بديك موش انت على ديك وانا الاخفى على ديك موش انت على ديك يا روحي لاعبه مشنا وعنش بدايه باكر يا روحي الغروب يمشون في يا روحي يا روح بدوى شباب ايه باكر ما كان ايه على الله وعلى عباس باكر ما كان ولا
بعد شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ ناظري. عرفنا ابوك. بس ذيك السنه جيت وياه؟ ها؟ صار باقي بس. ذيك السنه وياه مو؟ غير موقع. كانوا غير. سنه عند وين معزبكم؟ عند من مال صابر السعدي. عزبهم انا ذيك السنه. اي السنه نعاون جوهم. اثنين واحد ينفرق ويقوم من الفاضي. ولازم باقي الاخوان يكونوا بسم الله. كمل يعني جيش موفقين. والله. الزكاة هذا موجود برا. خلصنا. تروح 100 جهود تروح. هذا الصور هاي. خلينا نصور. لا صار لا موجود حتى كثير هو. هو اللي خوش. ياسمين. لا ياسمين. مود مود تعليت انا وين اروح بعد؟ ما
وبظل غير الجاري كذا مو طبيعي اي تعالوا حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة جاي فاشبقي، اهلا وسهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء غريب الغربان. يا مولاي يا حسين، يا مولاي يا حسين، 100 هلا وكل الهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء أبا عبد الله الحسين، حياكم الله يا من جئتم مشي على الأقدام إلى سيد الشهداء. حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم، 100 هلا. أهلا ومرحبا بكم، كل خطوة تخطوونها يا زوار الحسين، كل خطوة تخطونها يا زوار الحسين. حياكم الله، اهلا ومرحبا، اهلا وسهلا. 100 هلا، قواكم الله، قواكم الله يا غاتي. ما ينجرح مري البعد، ما ينجرح مري البعد، رفت حمامات الحزن وعيوني ظلت بس تسد، رفت حمامات الحزن. هلا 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 و100 هلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء، حياكم الله وشرفتونا اينما جئتم. حياكم الله، 100 هلا، كل الهلا وكل جذب يقبل هلا.
اهلا وسهلا بالفاطميات، كل الهلا بيكن يا الزينبيات. ويا وياكم اخذني خلى رافجني الرعن، خلى رافجني الرعن، ارد اروح ويا السبايا حتى موت حتى موت المحن، وصي عمتنا الحميده بها لولار الزمن، وصي عمتنا الحميده كل الهلا 100 هلا اهلا وسهلا. وحضرت انا الجبل، حضرت انا الجبل 100 هلا كل الهلا قواكم الله حياكم الله. في قبرنا نكون ونبكي في الشجون لما جرى من الرسول، يا جدنا ايامهم هل انها تعاد، يا جدنا ايامهم هل انها يا ساكنه ما هذا الابتعاد، يا ساكنه والعام مفتوح يجيب لنا من 10 حضرتك. اليوم شوي في خلونا نطلع في البيت زين ما نجيب الحجي من نفسه خويا قال صار لنا طيب الخط هو نسوي هناك من يوصل لنا هم
خير من الله.
مالك وكم على